تلعب، بس ازحف شوي. ايه اكيد. الرجال ذا ظهرنا ما يشتغل. دقيقة. لا، اللي فوق، اللي فوق. بروح بروح. دقيقة دقيقة. يا شباب، اللي معي الجهدي بس. يلا. اللي وين؟ وين؟ ها؟ ابو جو من هنا. تعال يا علي، علي. يا علي صاده مكيف البارح ما كيف يقدر. كيف كيف. اللي فوق، اللي فوق يا معك. شباب، يا الربع، هذا كان تدشين جدا بسيط، هذا كان تدشين جدا بسيط، و تراكم الخمسة يا الربع. طبعا هذا كان تدشين بسيط يا الربع، وحنا ما نجي الا من بعدكم، من بعد ابداعكم كلكم، ولا قصور. مبدوع. طبعا هذه هديه بسيطة جدا جدا من الوالدة والاهل. طبعا هو كبك باسم كل واحد من الشباب. والله كان ودنا بشيء افضل، كانت الوالدة بتسوي لكم عشاء، بس عشان اسماعيل اخونا عنده ليلة الاردنية، ولا ودنا ندخل على وقت احد من اخويانا. طبعا فيه كلمات هنا بسيطة، في كلمات بسيطة يقول هنا: متسابقين حياتك، ما انتم سوى غيث من السعادة يسقي الفؤاد فيزهر، شكرا بحجم السماء على ما تقدمون. عبد الاله المسعود. ما عليكم زود يا الربع. اسلم يا ابو خالد. بيض الله وجيه اهلك. الله يطول بعمرك. وفي ناس لازم ان نشكرهم. صحيح. يا جماعة، فريق دعم عبد الاله الله المسعود يطول بعمرك. بيض الله وجيههم، الله يعطيهم العافية، ما قصروا والله. ونسقوا كل شيء، لازم ان نشكرهم. الله يعطيكم عرفت شلون؟ خصم. المهم فانا اضحي عشان اصدقائي، يا ما عندي بعد مشكلة. يعني ما خلا منك بس والله. المهم الباب وين عشان لما لا لا يطردوني؟ لا، قريب قريب، انا معك ظني. فقارين جابوا رسالة، فلي الشرف اني اقرا هذه الرسالة الجميلة. طبعا جاية من قريش شكلها. سبقتنا بس. عبد الاله، لن نتحدث كثيرا عنك لان الاحرف لا تكفي لترجمة فخرنا بك. كمل احمد. جميعنا فخورون بدعمك، قدمت وابهرت، كنت نجما لامعا كما عهدناك ونثق بك، ستبهرنا دائما. okay. ستبهرنا دائما بما يسرك انت، وتاكد باننا خلفك وندعمك لتسير الامام دائما. دقيقة دقيقة دقيقة. كل كلمة الكلمة الاخيرة. مبروك التسجيل. الله وجيهكم، بيض الله وجيهكم. طبعا بنشوف الحين الكبكات. والله انك من عائلة فخم. يلا شو مكتوب؟ دقيقة بنوزع. انك من عائلة فخم. كبك باسمك. وتستاهل، وتدشين فخم، وانت فخم، والله يبيض وجهك. والله ان العمل ممتاز ورائع جدا، وشهادتي فيك مجروحة. شفت كيف؟ وانت تعرف اللي في قلبي وخاطري اكبر من هذا الكلام كله، وتستاهل يا ابو علي. دقيقة يا ربع، خلينا نوزع لكم كبكات. يا مبدع انت والله. كل واحد باسمه طبعا. بحريني موجود؟ دقيقة هنا. شفتني؟ وليد الشمري، يا وليد تفضل يا قلبي، هذا كبك باسمك يا قلبي. كيف ناظر كانك حاسس؟ سرور سرور، هذه انا ما بلبسها. اللي فيها واحدة يا شباب، هاي سرور. بس داخل اصوات يا الربع. لا يا محسن. فوزي. يمكن في يدك يا ذكي. والله خفيف ولطيف وجميل. الله يسعدك. بالله ما ادري تسني نادر. اثنين okay. طيب امسك امسك، خلينا ناديك. سرور سرور، يلا اثنين. صالح الفرحان، وين صالح؟ يلا وين؟ هي العيار قصيت علي. فوزي فوزي كبك يا بعد قلبي، والله تستاهلون اكثر يا حبايب قلبي. سرور روقي يا سرور روقي. اللي اعطيتك اياه شنو؟ الله على الجمال. هنا احمد سعود. مسعود طال عمرك، الله يسعدك. احمد سعد الدوسري، سمي يا قلبي. شكلهم تورطوا في اسمي، هذا محمد. طيب خلها معك. البسه حطه اللي تبي يا قلبي. يا محمود فلاح، شكرا شكرا شكرا. العزيز والغالي حبيب قلبي علي الكثمي. بيض الله وجهك، الله يجعلني فداك يا قلبي. بيض الله وجهك. وحبيب قلبي واخوي الغالي عبد الله نجيبان، سمي. بيض الله وجه فريق دعمك، وبيض الله وجه امك. اللهم والله اني احسدها انها جابت واحد مثلك. الله يسعدك. يعني ودي اني ام اجيب واحد زيك. اغبطها، ودي اني ام عشان اجيب واحد زيك. الله يسعدك. لا لا غلط، لا غلط كذا علي، معليش. ابو عندي ولد زيك، ودي اني ابو وتكون ولد زيك. يبغاني يوقع له والله، صرت مهم يا الربع. في احد يبغاني يوقع له؟ انت مهم طال عمرك. سم يا قلبي. بيض الله وجهك، جميل حالك. اي والله جزاك الله خير. الله يطول بعمرك. بس انها حلوة عليك يا رجال، عادي خليك. نحبه. واقول هنيئا لك مع عبد الاله وعبد الاله. خلصت أخيراً الشغل. عرفنا والله، واللي يوقف وراه مثل اهلك وفريق دعمك ما عليه خوف. الله يطول عمرك. انطلق فلا كبى بك الفرس. والله انا بدونكم، بدون اهلي ودعواتهم ولا شيء والله يا ابو علي. كبى. الله يبارك فيك يا ابو يحيى. محمود ترى حاسس اني كل يوم فجر. الله يطول بعمرك. لا بتعوضكم، حالف انها تعوضكم والله. تدشين فخم يا ابو عايض. 9 اداء 9 تسمحوا لي يا شباب، تسمحوا لي يا ابو عايض. الله يعزك يا ابو ابو عايض. تسمحوا لي يا ابن عايض. ابو عايض. تسمحوا لي عشان باكل جيعان. إيه، خليني اوقع لك. قلودين قلودين. دقيقة يا شباب بالصوت عشان اوقع للشباب. عادي اسلم اسلم. اتكلم اسلم. حبيب قلبي. ابو عايض، انت اضفت فخامة لهذا التدشين. كنت مبتسم دائما مع الجميع، متعاون دائما مع الجميع. الله يسعدك. لما تجي جلسه، الجلسة تتغير 180 درجه عشان عبد الاله فيها. والله تحرجني والله. لو كنا متضايقين او متنكدين من شيء، يجي ابو عايض يغير الجو 180 درجه. أجل. هذا الجميع الكل يشهد. يا رجال عمرك بن عايض. سم سم سم. كلمتي طبعا الله. خليه يتكلم. اسلم. ما يسكت بس سبحان الله يعني. تفضل تفضل. انا اسف. اسلم يا ابو عبد الرحمن. اسلم. ما نجي الا من بعد ان شاء الله. اسلم. كويت امارات. يا غبي كويت. اسلم يا ابو يا معاذ. عبد الله. اسلم. الحق. فيه. الله يطول بعمرك. الله يسلمك. اشكرك جزيل الشكر على الاشياء اللي جبت لنا والله إياها. شيء بسيط والله لكم. اي والله ما قصرت، وبيض الله وجهك، جمل الله حالك، باذن الله تكون مليونيه باذن الله. باذن واحد الاحد. بعد دعمكم ان شاء الله. انا اقول اول شيء انا ما تكلمت على ذا. انا اقول الله يبارك لك في هذا العمل، اسال الله سبحانه وتعالى ان يطرح فيه البركة. وثق تماما يا عبد الاله بانك اطول رجل فينا في هذا المنتجع. الله اكبر. اسلم اسلم. الله يطول بعمرك. بانك اطول واطولهم صبرا على بعض الناس. اطول رجل فينا واطول شخص فينا بالاخلاق والرقي والمعاملة الطيبة. اسال الله سبحانه وتعالى ان يطيل في عمر والدتك ويمتعها بالصحة والعافية. قول امين. اللهم امين. خربت الخط الله يجزاك. عطني قلم. والله قلت طلع برق. عطني قلم بس. وليد انا ويا انا وليد نقول كلمة. يلا اسلم اسلم يا فواز. Excuse me يا عبد الاله. عبد الاله. اسلم. خله يتكلم عشان. يا مبروك انا التدشين. لا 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 لا. يا عبد الاله. اسلم. عبد الاله حبيبي. اسلم. الف مبروك هذا التدشين الله يا بعد يبارك فيك قلبي، يا والحمد لله، وان شاء الله انه ينال المليونيه واللي بعدها واللي بعدها واللي بعدها ويتخطى جميع الارقام. الشيء الثاني، شوف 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 على طول شفت الكبك اللي علي ولبست الكبك حق امك. شوف الله يسعدك. تستاهل والله يا ابو فواز. تستاهل الطيب يا بعد راسي. وليد. الله يبارك فيك يا ابو يحيى. بارك يا ابو عايض، وما شاء الله هذا قليل من ابداعاتك يا ابو عايض، وهذا اللي تعودنا عليه. والله ما نجي الا من بعدك والله. الله يسعد الوجه. لا والله كلنا اخوان وكلنا مكملين البعض، وان شاء الله بكره بدشن وضغطت عليك. معك. ايش دعوه والله. بكره ان شاء الله. بكره باذن الله. الله يبارك فيك يا ابو زيد حبيب قلبي. مثل ما يقولون ما ابطا السيل من كبره. الله يسعدك. احنا ننتظر تدشينك من زمان، وصدمتنا بهالابداع اللامتناهي. مبدع بالمجال التطوعي، بالتمثيل، بالسوالف الحلوة، والحين ختمتها بهالمجال الرائع. الله يسعدك واستمر استمر، نحن معك. بيض الله وجه امك. الله ما قصرت، الله يطول بعمرها ويرزقك برها ويرزقها برك باذن واحد الاحد. الله يسعدك. الله اجمعين والسامعين يا رب. مسعود كلهم وزاد حبي، اقسم بالله من تعرفت عليك. انا اقول الف مبروك الف مبروك الف مبروك، الله يجعله فاتحة خير عليك على اهلك، والله يخلي لك اميمتك ويجزاك خير على هاللي سويته معنا، اقسم بالله. وانا ناوي سميتك، مسميك من زمان اول الاخبار الزينة اللي تجينا منك، اقسم بالله، وراعي فزعه وراعي اللي بخواطرنا تجيب لنا، يمين بالله. يا لب قلبي والله تحرجني يا قلبي. انا عارف كيف واقف معك. يا لب قلبي. ما يحتاج. اجمل لحظات قضيتها معك، خاصة الصباحية في الكافي هناك حق التطوع. ايوه حقة التطوع، انسان يحب التطوع ويحب كل حاجة فيها خير، صاحب ابتسامة، ما استغرب ابتسامك من كثر حبك للخير. الله يخلي لك وينك، اللهم اللي ربتك وكبرتك على قولتهم طلعتنا هالرجال، وجزاه الله الف خير، لا مو بالف خير الا كل خير، ونعم فيك يا ابو عايض. قبل شوي ما سمعوني عشان تدخل الاصوات. الله يبيض وجهك ويجمل حالك، والله يا عملك انك فخم، انه فخم، وانك فخم، وتعرف شهادتي فيك مجروحة، لو اتكلم من هنا لبكرة ما هو فيك حقك، وتعال نقطع لك هيك سوا لان طولنا. يبيض وجهك ويجمل حالك، اخر توقيع يخلي لك امك. الى تلقى امي الحين على التلفزيون ترى. العمدة منصور. تلقى امي الحين عبد الله على التلفزيون تقول ايه يا صديق علي اخوك دشه. يوم طلع ابراهيم بكت يوم كيكة يا كابتن. يلا لا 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 موفق، عمل جبار جدا، الله يسعدك. انا قلت قبل شوية كان عملي والله. اهنيك، اهني اهلك على التربية وعلى الاخلاق، احنا نمزح معك دائما وما تعودنا منك الا سعة الصدر. الله يسعدك يا قلبي، انا عارف انك خطركم. الله يسعد امك اللي جابتك واهلك اللي ربوك، امك انت، وهنيك وهني فريق دعمك على الله يطول بعمرك، الله يطول بعمرك. صديق علي دشه. اسف قطيت شو اسمه، ابيك بس توقع لي على شماغي. ابشر بالسعادة. كلام كبير والله. صار لي الشرف اني البس شماغ. ايش هذا؟ عليش؟ شنو؟ عليش؟ والله في speaker. يعطيك speaker. ايه ايه ها؟ سرور. إيه في speaker. قرب قرب. الو. شكرا فريق الدعم. الله يسعدك. عبد الاله. سامي تبغى نجهز شنطتك؟ قردي. الله يعينك يا ابو. بيض الله وجهك يا عبد الاله، وتدشين مبروك. الله يسعدك يا ابو. الله يبيض وجه امك. انا قدام اقول لك سلم عليها، بس ما ادري عاد ياصل ولا ما ياصل. والله انا ياصل وانا اسلم عليها. الله يسلمها جميعا، الله يسلمها، والله نعتبرها امنا جميعا. والله يبارك في عملك، واعجبتني النزلات والطلعات اللي فيه. جميل. ما نجي الا من بعدك. الله يسلمك. الله يوفقك، الله يوفقك ان شاء الله يا عبد الاله. لا اخذت توقيع وبس. ابتسامتك هذه وقفت معي شيء والله. ابتسامتك هذه تكفيني. بديت هالسنة ووقعت لي وكلهم قلدوني، ما توقع لي انا حالي. شيء ثاني، انا ودي اسميك اسم، ما ادري عاد اسميك، انا بسميك اليوم النجم المتوج. الله يسعدك، عرفت يا قلبي والله انك تحب الشغل هذا تتويج. الله يسعدك، الله يسعدك. كيك وكبكات وما شاء الله تبارك الله، رسالة حلوة وشخص حلو. والله انكم من اساس الدعم لي، والله انكم من اساس الدعم لي. الله ربي يرضى عليك. الله يسعدك. بسم الله. يلا.